تكونوا كامل بخير. في ورشتنا سفيان اوتو لغوات، معلومه على السريع نعطيها سواء صاحب سياره سامبوز تيبوي لوغان في الان 6 موتور، ولا ممكن ميكانيسيان ولا الكتريسيان، ولا معلومه تجيك هذه يقول لك صاحب سياره كي نعود ناكسيليري، ولا انت صاحب سياره تقدر تبريكوليها وحدك كي تعود تاكسيليري في الكاتريام في الساكيام كي تزير الموتور تاعك هكذاك تعطي له لابريسيون تسمع الموتور تاعك شغل يشخر حاجات تشخر هكذا تشخر كاع صوتها صوت كبير كاع. واش دير؟ جرب نحي الفلتر تاعك هذا نحو كاع كاريمون وجربها به، الا راح لك الشخير اروح خويا نعطيك الحل تاعك. هاوليك هذا البلوك تاع الفلتر تاعك هاو يجي هنا، ها باين بلي يجي هنا. كي تنحو وتنحي الفلتر تاعك ها موين لي سيبورتاوك تلقاهم مكسرين. شوفوا هنا يا جماعه، هاي نديرها بقى هاي شوف شوفوا هنا هذاك الشغل هذا اللي رونفورسيو هنا تلقى هذا اللي دعموا هنا تلقاهم يجي سودين منهم ديكوليين. شوفوا كي نقبضوا الفلتر منه نفتحوه شوف كيفاش هاي مفتوحه هذا البوان هذا تاع لا سودير. شوفوا كيفاش تلقاها مطرطقه هذه، وهذه الدوزيام هاي اللي مطرطقه سمعتنا زوج مطرطقين، الفوقانيه هاي لاباس عليها. دونك عندنا هذا التحتانيه مطرطقين هما اللي يديروا كشخير. هذا الحل تاعهم واش نديروا لهم؟ صح هاي اللي تجيب قرعه تاع لاكول هذه اللي تخدم مع الفشفشه، طريقه سهله تاعها. هذه طريقه من الطرق اللي يحب عنده حاجه اخرى سوليسيون اخرى يقدر يديرها. احنا مهم نوصل لكم معلومه باللي هذا كي يطرطق هو اللي يديرها. هذه واش نديروا؟ هاي لينا بسم الله يا ربي، هاي لك دير لاكول هنا ودير لاكول هنا ودير لها البارفان يا خويا. هاي ليك ماشي بارفان جماعه، بالك احنا من المزحه برك واحد يروح يقبض ديدورون هذه راه تاع لاكول. ساعات نقولوا الكلمه ونندم والله تقول له دير لها بارفان تلقى واحد قرعه تاع ديدورون ويدير لها ولا ثاني منا. واش نديروا؟ نورمالمون وقت تنقيها من الغبره راني نقيتها انا قبل ان هذه نديروا لها ثاني هنا، وهذه هنايا كولا نضربوا لها برودوي تاعها وبشفى عليها ان شاء الله. نخليوها تيري شويه ومن بعد نمونتيو الفلتر تاعنا، وهذاك المشكل تاع الشخير يسمى كيما نقولوا خلاص ما يعاودش يولي. المهم تحياتنا لكم في ورشتنا سفيان اوتو لغوات في جديد. سلام مرحبا بالجميع. طيب